احكي لنا شنو وقع. كشربوا شي حاجة مساكن والمهم اللي كل من شي حاجة سامة اللي شرب من داك الشيء كله مات. هذا ولدك ولا؟ لا سيدي، ولد نسيبي، نسابي جوج ماتوا. شحال بعمرهم؟ واحد خاطب له باه راه مدير له بدا هاز مصاوب معدل، مرتو كتبكي. شحال العمر ديالو؟ عمر عنده شي 30 ولا 29 هكاك تقريبا. هذا اللي باع، هذا باع لهم هاد ما نقدرش نكذب عليك، باعوا لهم كيخرجوا من الوزين وكيبيع. هاد السيد الله اعلم شنو وزين؟ شي وزين ديال الحد ولا جلول وقيل الله اعلم، قالوا سيدي وما تقول وما تاخذهاش مني انا. شي حد من عندي واحد من الناس، واحد من شحال في عمره؟ واللي قال لك الاخ 29 سنة في عمره، 29 سنة في عمره. قالوا واحد جاب واحد ال sac كيبيع الدراري بقنينه بحال هذه، هي بحال هكايا ب 10 دراهم ولا هذه، الدراري كيمشي يخلطوها. ها النتيجة ديالهم فين وصلت؟ بالمناضه الشباب، كتخلط بالمناضه. بالمناضه. هذا الوزين كاين في سوق الحد. اين وزين؟ وزين ديال spiritueuse، واحد المادة تتمشي لاوروبا تتصنع منها كل شيء. ها هي الروح ديال الروح بحال ديال هاد المادة هذه. هاد المادة تياخذوا منها بنادم، تياخذ منها كاس ولا نص كاس، تيتخلط مثلا ب 3 يترو، 3 يترو ديال الماء، يلاه تيجي معتدل واحد النسبة. من الدوار كاين كاس ب 400 ريال، بنادم ما عندوش، الغالب الله تيبغي ينشط، تيقول راه ما رخيصة، وهي عند رخصو تتخلي نصو. بحال هادشي كيما طرا دابا لهاد الشباب هادو، اغلبية على الشباب. دابا راه وصلت الحالة ديال 20 واحد اللي توفات واللي باقي الله يشافيهم والله يعافيهم. وهاد المادة هادي راه خطيرة جدا. عمرك شربتيها انت؟ انا فايت شاربها، ولكن ماشي بزاف، شربتها شي مرة جوج مرات، ولكن راه قويت. تدوخ. تدوخ هي، راه تنقول لك نص كاس. بحال الشراب، بحال الروج. وراه هي تنقول لك الويسكي. اش من الروح الويسكي، راه تسمى مادة قاطعه، راه تقريبا متشابهة مع الماء القاطع. شحال كاين من موت هنا؟ ما عارفش، ولكن دابا راه كاينه شي 4 اللي دابا، جوج مهزوزين ووحدين محطوطين، وعاد اللي مشاو. كيفاش مهزوزين؟ مهزوزين في l'ambulance. باقي هنا يعني هزيناهم غنديو. دابا احكي لنا كيف وقعت لهذا السيد ديالكم. وي شرب ثاني هاد المسمومات، هادشي اللي شحال عمره؟ شي 30 سنة. خلى بنيه ومريم مراديه، خلى البنية عندها 4 شهور، البنية. سميتو هاد السيد؟ عزيز المالكي. نعم. عزيز المالكي. دابا شتي انت انا وراوه لك؟ يلاه شفتوه اخويا، يلاه شفتوه، هزيناه في l'ambulance، دابا غنديو. فين غادي ندير؟ سيد الهاشمي. سيد الهاشمي البحراوي. باش تدفنوه. هذوك اللي قال لك اللي باعوا هذا الشيء تا هما نتمناهم الله والدولة تاخذ فيهم الحق. هذا هو اللي كاين. اما هما راه محنونه صح، محنونه بزاف والله. كي واش هذيك المدينة مولفه تتبيع بهذا النوع من الشراب ولا اول مرة خرجت؟ هي في الصراحة دائما كيتباع هذا الشيء، تما دائما كيتباع هذا الشيء، دائما دائما. كيفاش يصاوبوه؟ لا خويا ما كنعرفش. ما عمرهم ما قالوا لك مثلا واش يخلطوه بالمناضه؟ يعني كيشريو هذاك المسمومات وكيديو يخلطوه في المناضه وكيشرب، صافي. هادشي اللي عارف انا.